انت بتبص لي كده ليه؟ مش ناوية بقى توافقي؟ اوافق على ايه بس؟ انت مجنون. سيبك من ابو هيبه ده، ان انا بحبك يا نانا. موافقه بقى تتجوزيني؟ موافقه. تحب اكشف عليك؟ يا ريت تكشفي، طبعا تكشفي. طيب نشوف بقى قلبك هيقول لي ايه. قلبي هيقول حاجات كتيرة قوي. قلبي هيقول بحبك قوي قوي. اديني بقى السماعة اسمع قلبك بيقول ايه هو كمان، عشان مهم قوي تسمعي كل حاجة. تسمعي القلب، تسمعي العين. قلبي يا نهار اسود، فين يا عم؟ طبعا مش هقول لحد والله. يا جماعه الدكتور وليد، يا جماعه عيب والله، عيب. ده اتجنن رسمي. الدكتور مدير المستشفى دخل عليه لقاه. الظاهر لما شاف الصور جننته زياده.